مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات برنامج فاصل ونواصل. في هذا البرنامج غادي نسعى شخصيا الى نشر السلام والامن والطمانينة بين الفنانين، ولكن اللي مخاصم غادي نصالحو، واللي مصالح غادي نخاصمو، واللي ما عنده فيل نزيدو فيله. عمركم شفتوا راويه هي مقلقة؟ اليوم غادي نكتشفوا الوجه الحقيقي ديال راويه. فاصل ونواصل. مراد وطاقم العمل كيتصلوا بالضيفه وكيعلموها باش تحضر معنا البرنامج رمضان شو، talk خفيف ظريف اللي فيه كيشارك مراد الفطور مع الجمهور. ومن خلال هذا البرنامج كيطلب من الضيفه يوهموا الناس انهم صايمين واخا هما مصورين البرنامج قبل رمضان. الضيفه كتجي ما عليها ما بها باش تحضر في برنامج show، ولكن اللي ما عارفاش هو ان مراد غيطلع عليها في كل فاصل من فواصل البرنامج. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات برنامج رمضان شاو. رمضان شاو اليوم غادي يستضيف واحد الفنانة خارقة للعادة، نجمه التلفزيون والمسرح والسينما راويه. لاله راويه مرحبا بك. بارك الله فيك. كلشي مزيان؟ اهلا وسهلا، تفضلي لاله راويه. انا فرحان بيا اخويا. شوفي، بغينا نديرو ما احسن ولكن ما لقيتش فين نحط الماكلة. coupe عفاك، حنا غنديروا براسنا دابا، حنا كنهضروا على مائدة المغربية، من بعد كيأذن الاذان غنمثلوا على الناس باننا حنا صايمين. ايطاليا تمالك. ولكن الفكرة ديال البرنامج خصنا نوهموا الناس باننا حنا دابا، حيت ما يمكنش هادشي ما مصورش في رمضان. لا لا فاهمه. واخا. Ça tourne. بغيت نقول لك لاله راويه. قول اسيدي. بنتي لي شوية، حنا حيت صايمين خصنا نقصوا شوية الماكياج. لا ودخل نصح هذا الكاميرا صاحبي بلا ماكياج كي غنبانو؟ ما الماكياج انا كناكلو راه مصبوغه. صافي نصوروا دوزي هاكاك، انا خا مصلحتك، انا راه باغي نشهرك ونبينك واحد الصورة زوينة. تشهرني، انا كنتسناك انت عاد تجي تشهرني يا سي العشابي. انت كيعرفك الجيل القديم ماشي الجيل الجديد. لا انت ما كيعرفك لا جيل قديم لا جيل جديد. فاصل ونواصل. راه شوية قصعتي معايا بزاف والله. ويلي والله انا راه اللي عطا الله السوق. وين مراد واش جايبه باش تطلع عليه ولا كيفاش؟ ما فهمتش. لا لا بالعكس العكس، انا غادي معاه غير باش تبان ملي نبداو نصوروا غير تطلع مزيانه وصافي. ماشي طريقه هذيك، راه ماشي طريقه باش كدوي معاه. شكون هادشي اللي كيدوي هنا بعدا؟ مخرج. الله يرحم لك الوالدين اسيدي، الله يجيب اللي يقول الحق. وصافي يا صاحبي حنا غنبداو صافي. بلا ما تغوت عافاك، تهرس لي انا دماغي، تبقى تغوت عليا انا ما كاينش اللي يغوت عليا ويفرض عليا صوته. وشكون هذا المخرج غيكون كاع في وجه الله؟ حتى صوتك دوي معايا. غتطلع عليا الزعف غنمشي بحالي. انا نسولك سؤال وجاوبيني بصراحة. واخ. Ça tourne toujours؟ اش هذا البرنامج هذا خدم؟ لا حنا لا دابا حنا باقي واه. لا غير ما شوف غير ما واش انا عندي الوقت غندفق؟ غير ما تقليش. نكمل نمشي بحالي. لا غير ما تقليش الاحترام ديالك ليا انا. انا ما نقلش الاحترام. بالعكس انا السؤال هذا السؤال كيطرحه الراي العام، ما كنطرحوش انا، كنقول لك اسال. واخا ça tourne عافاك ça tourne. نبداو راويه راه باقي ما صورنا والو. عندك شي علاقة في ال domaine مع فنانة اللي كتكون قريبه منك كتجي عندك للدار؟ تيجي عندي حد انا. الا قلت لك الفنانة فاتي جمالي غنستقبلوها هنا حاليا، اش تقولي لي؟ فاتي جمالي معنا. فاتي جمالي. فاتي بخير، لاباس عليك، كلشي مزيان؟ تفضلي. السلام، لاباس. شنو ظهر لك انت في راويه؟ كي كيجيك التمثيل ديالها؟ ما غير عذرني تحرجني وصافي، ما كنتفرجش. كيفاش ما كتفرجيش؟ واش لاله راويه اللي المغرب كله تقول لي لاله راويه ما كنتفرجش فيها؟ لا ما كنتبعش انا الاعمال، ماشي ما كنعرفهاش. لاله راويه كيفاش كتشوفي فاتي جمالي؟ اش قلتي كدير؟ هي ممثلة وتغني وتمثل باقتدار، من الفنانات اللي معروفة هي باقتدار، يعني تجيد التمثيل والغناء. باقتدار. اجي نقول لك ياك على اساس كل ضيف في حلقة. لا ياك ما زحمتك بنيتي. لا حاشا، mais ايوا كل ضيف في حلقة ما رضيتيش تجلسي قدامي ولا تدوزي معايا. لا وانت ما سلمتيش عليا، انا قلت لك السلام ما رديتيش عليا حتى السلام ودوزتها. امتى ما سلمتش؟ دابا قلت لك السلام قدام الناس ما جاوبتينيش. هذا واحد الصرف رديته لك ديال شحال هادي. الله ودي. شنو لان انا جيتي ولقيتيني جالسة وسلمتي على اللي حدايا وما سلمتيش عليا في دار بوعزه. حرام عليك والله الا سلمت عليا. لا اقسم بالله لا ما سلمتيش عليا. اويلي ما يمكنش. ما غاديش نكذب عليك بنتي. لا ولكن لا. ربما لا راوية. نسيتي. والله ما انا لا ما تحلفيش. لا انا اقسم بالله غير ما يمكن. تحلفيش. دابا لا، غير باش فاتي غير باش نكونوا واضحين، دابا جينا هنايا باش نهضروا مواضيع الفن، الناس راه ما كيتسناوش اننا نهضروا على اخويا أنت كتخربق خليك في قلتي الفن ليا. معاه، انا بسلامه عليك. لا تنت لا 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 تنت لا راوية. سماك. لا حيت انتم كتصفيو لا، حساباتكم الله يجعل الشخصيه. البركة. اصلا انا والله اسمح لي. والله لا ما مقلقاش، انا مقلقه من هذا السيد هذا اللي ملي جيت، هذا اللي ملي جيت. انا كنتسنى. لا كتقولي ليه كل ضيف بوحدو، وحيت هادشي اللي خليك لاله بوحدك. بالعكس، باش ولكن راه حتى هي فنانه. برنامج الحلقه ديالك تكون انت هي الضيفه وانا حلقه ديالي، هادشي اللي فسروا لي la prod، انا ما فسرتش. لا بلاتي بلاتي، إيه، انا باش ملي جيتي ولقيتي هذا الوجه ما تنطقيش بهذه الجمله هذه وتقول لي كل ضيف بوحدو. انا معول على فاتي طلع لي الحلقه، من انت كيعرفوك الناس القدام. طلع لك الحلقه فين؟ سبع سنه. ولكن علاش انت علاش شحفتيني واه، ما اسئله ما حتى روينه هذه. علاش تخسري لي البرنامج؟ وانت علاش اش ضحك بيني وبينها؟ قولوا ولا مشيت انا بيني وبينها. حيدي عليا الله يرحم باك. او ما عندك ما تخسري. يدك على المراه. جيت حضر يدك. فين هي la prod؟ لاش la prod؟ لا وهذاك يهز علينا في ايدو. انا هنا نخلي لي ضربو. وكيف ما ديما شعل العوافي كيشعل العافيه وكيقلب كيفاش يطفيها. مراد قنع الضيفه ديالو انها ترجع وتكمل البرنامج. 3 2 1 et لاله راويه، بغينا نعرفوا وقتاش ديري شي عمل اللي يشرف المغرب والمغاربه. انا الاعمال اللي كندير ما كنكتبوش. وانت يا فاتي déjà انت خدمتي في اعمال يعني على بيتك بالتفصيل. سمعتي ملي تسالني صمت الجواب. انت قليل الادب. لا ما تعايرينيش. لا ما عايرتكش، انا كنوصفك. انا بيضق. انك قليل الادب، انا اللي بيضق، انا اللي مبيضقني هنايا. ما تقوليش لي قليل الادب. كتسولني والدور عندي ما تسناش الجواب من عندي، انا اللي جايبني، انا مونيكا. ما هنا برنامج، ما هنا قرينا هادي. Ça tourne toujours et لا راويه، بغيت نسولك واحد السؤال اللي هو فعلا كيفرض راسو، علاقتك بالجمهور. الجمهور كنحترمو كنحبو. نشوفوا الجمهور مثلا، انا نعطيكم واحد الوعد للجمهور، اللي سول سؤال نعطيه فرصه انه يتصور مع راويه مثلا. لا انا مالي قرد، انت مسطي. بغيتي تقول لي تصور معايا طلب مني الاذن. ولكن البرنامج ديالي انا. برنامج ديالك تصور معاك. اجي بجوج، اجي بجوج. لا فات شي حاجه، تصوروا معاه عادي، ماشي معاك انت. Voilà. ما يتصوروش معايا انا. ما فات شي حاجه زعما، ما فيها بزاف ديال الحوايج. تصور معنا. لا شي اختي ما فات شي حاجه. لا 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 الاخوان ما تكثروش بزاف، ما تكثروش بزاف. لا ما تكثروش بزاف، ما تكثروش. لا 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 تصور معانا. والله العظيم الا الفنان ما بقات عنده قيمه. حنا كنا كنشوفوا فنان ما كتقدش حتى تعرفوا راه شافك، كتشوفوا من بعيد ومخبي احتراما وتقديرا. دابا ولا يدخل يقول لك الفنانه ديالنا مخلص عليا الضريبه. كل واحد غيتصور واحد ونغلوح لكم التصويرات ديالكم. السلام عليكم، تصوروا معاه. عليكم السلام. بلاتي ولدي، بلاتي بلاتي. بطبيعه الحال في البرنامج كاين اسئله ديال الجمهور، كيوجهوا الاسئله سواء الفاتي ولا الراويه. اللي فيكم بغى يسول شي سؤال الراويه ولا الفاتي تفضل. شكون؟ تفضلي. انا عندي واحد السؤال الفنانه راويه. كنت تفرجت مؤخرا في الفيلم ديالك ديال كازانيغرا، ولكن ما كنتش متوقعه بتاتا ممثله قديره في هذا السن هذا تهضر بداك المستوى. واش نتيا ما يعني راضيه على راسك على داكشي اللي كنتي كتقولي واللي كنتي كديري وراكي عارفاه مزيان؟ في كازانيغرا. في كازانيغرا. انا مقتنعه وراضيه ومفتخره. لا لا راويه، دابا أدى الاذان، نحاولوا اننا نديروا براسنا كناكلوا ونوهموا الناس بانه بحال رمضان ça tourne. اذا اذن الاذان، تفضلي لاله راويه، خذي شي حاجه، تفضلي تفضلي. قولي لاله راويه، انت كتصوبي الحريره بوحدك ولا كيصوبوها لك؟ كنصوبها بوحدي. نعم. وانت يا فاتي؟ انا في الصراحه ما كنعرفش مزيان الحريره، ولكن كنصايب حوايج اخرين. كتنافقوا في الجمهور، واش كاين شي رمضان دابا ولا كاين شي؟ كذبوا علينا حنا. واش دابا انت ديما كتخلي الجمهور يبقى يتدخل؟ فاتي ما دويتش معاك، انت راه على راسي وعيني. ولكن راه هي راه احترمونا حنايا جالسين مضيعين النهار كامل وحنا منشورين. الجمهور ما نقدرش نقمعو، الجمهور عنده واحد السلطه كبيره، لما كنتي تعرفها ديال القيمه ديال الجمهور راه ولكن شويه ديال الاحترام. ما عمري حضرت في شي برنامج وكان فيه التدخل ديال الناس بهذه الطريقه هذه. انا غنقول لك رايي مباشرة. اخر مرة اتصل علي وتقول لي شي برنامج، سمعتي؟ اخر مرة انت اللي عرضت عليا. انا اللي عرضت عليك. voilà. ولكن ونعم الكرم، الله ينعلو كنز. راويه راويه راويه. الضيفه ديالنا تعصبات بزاف وحلفات لك ملات البرنامج. كان خاص ضروري مراد يقول لها بلي شاركت معنا في برنامج طلعات وبلي كلشي مفبرك باش نقيسوا درجه الصبر والتحمل ديالها والمسامحه مرة اخرى. ما عمرك تقرقب لي التليفون ولا تعيط علي ولا تقول لي اجي، لان ما عمري طحت في شي مأزق تصنت لي راه قلبي غادي يطرطق. واش درت فيك شي عار؟ لا صافي الله يسامح. درت فيك شي ذنوب؟ لا لا راويه، une fois الجمهور كيسمع راويه انت غتسمعي الصوت. في هذا الفيديو غادي نقربكم من 5 ديال السيارات الى عندك الثمن ما بين 10,000 درهم حتى 20,000 درهم وشي شوية. فهاد الاختيارات اللي جبت لك دابا يساعدوك انك تفكر في شي وحده من هادو. الى عندك ال budget ديال 10,000 درهم حتى 20,000 درهم تبع معنا الفيديو. اول سيارة هي البيجو 205 essence، تاخد فيها موتور junior ما بين 15,000 درهم حتى 20,000 درهم، وريقات صغار اولا وريقات ديال 8 الخيل ما كاينش مشكل. بالنسبة لهاد السيارة صباره وال pièces ديالها موجود. ثاني اختيار اللي تقدر تفكر فيه هو الرونو 19، سواء كانت ستوريا سواء اليزي سواء شاماد. الا كانت شاماد الخوت يكون الموتور ديالها مبدل، يكون راكب لها شي موتور صغير بحال ديال السوبر 5. السيارة كيكون فيها 8 ديال الخيل وكيكونوا 7 الخيل. 8 الخيل غادي تلقاها رخيصة بديك 20,000 درهم 22,000 درهم، شي حاجة نقية. بالنسبة للاختيار الثالث تقدر تاخذ سوبر 5، الثمن ما بين 10,000 درهم حتى 15,000 درهم وشي شوية. فهاد السيارة اقتصادية، pièces ديالها موجود، وريقات صغار ديالها 5 الخيل 6 الخيل essence، ما تاخدش المازوت فيها، خد l'essence. وهاد السيارة تيجيو فيها deux portes وكيجيو 4 ديال البيبان، وسيارة اقتصادية pièces ديالها موجود، وحتى الثمن ديالها ديال الدرويش يمكن لك تتعلم فيها السياقه. اما الا كنتي بغيتي المازوت ففكر في فولكسفاغن جيتا. فولكسفاغن جيتا موديلات كيجيو قدامين شوية، الا بغيتي شوية شي حاجة رخيصة موديلات ديال 86 87 حتى 90. فسياره ممتازة وصباره. الى عندك السكوس والباديه فخذ هاد فولكسفاغن جيتا، الثمن ديالها كيتراوح. جاء في مقال منشور على موقع الكواتي.com: موقف محرج لصلاح في مباراة السيتي بسبب زجاجة المياه. أحرج أحد أفراد الجهاز المعاون لفريق ليفربول النجم المصري محمد صلاح خلال مواجهة مانشستر سيتي اليوم السبت ضمن منافسات الجولة 29 من الدوري الإنجليزي. أجرى.